يا ماما يا ماما 3 يمامات لنبينا ابعتوا سلامات، واحدة تصلي واحدة تصوم، واحدة تحج 7 مرات، تتوضى بعد ما تشرب، وفي الكعبة تصلي المغرب، وبأشواها اللي بتسبقها اليمامات بتروح يثرب. اليمامات فرحانة يا بنات، والطوف على شهداء الغزوات، تسأل عنهم وتكلمهم وتطمنهم بالدعوات. سيدنا محمد له كرامات، وبيشهد له تروي نبات، وفي السماوات كل الطبقات والألوان والجنسيات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال، فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال، فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما